يابا نجيب جدر خليه على النار، راح نخلي بيه تقريبا كوبين حليب، هذا 1 وهذا 2، وراح اضيف فوقاهم 4 خواشيق تقريبا كبار نشا حتى نسوي مثل المحلبي. خلي فوقاه شوية شكر حسب النكهة مالتنا اللي نحبها، وراح اخلي همينة شوية فانيلا كم نقطة بس تطلع عندنا بنكهة الفانيلا. راح نخليها على نار هادية ونبقى نحرك بيها الى ان كلها تصير ثخينة. راح نخلي المحلبي بكاسها، وهسه اخلي على الوجه مالتها هيك مثل النايلون، وراح نخليها تبرد على صفحة. اذا ما سوينا هاي مال النايلون على الوجه راح يصير عندنا مثل القشر هيك، من نجي نخفقها بعدين يصير عندنا تكتلات وتروح الكريمينس مالتها والقوام اللي اشتغلنا عليه احنا صار لنا ساعة. باعوا المحلبي شلون صار؟ هسه جمد وانت يرقص. نجيب هاي الخفاقة وراح نخفقه كلش زين. هنا أنا عندي شوية زبدة، راح ابدي اخلي زبدة شوية شوية بالتدريج، طبعا زبدة بحرارة الغرفة، واخليها فوق المحلبي ونخفق. كلها اختفت. هسه راح اخلي بعد زبدة ونخلط. ما شلون صارت؟ راح اذوقها. يا جماعة رهيبة. بما انه الجو شوية حار فراح اشيلها اخليها بالثلاجة تبقى باردة على ما نكمل الشغل مالتنا. ماكو مكان بالثلاجة. نجيب قلاص راح نخلي بيه شوية ثلج. عندي هنا ايس كريم مال فانيلا، راح افتحها. يلا عاد والله بالباكية الجديدة دائما اصير هيك، ولا مرة فاتحها بحياتي عدل. ايه هسه راح ناخذ سكوب، ما ادري سكوبين حسب. شوية هاي هواية ندوسها جوا. عندي هذا مال لوتس راح اجيبه، هذا هم جديد. راح ناخذ من عنده شوية حليب، راح نخلي فوقاها بارد. هيك كافي. سد البلندر، نجيب هذا ونخلط. هذا راح اخليه بالمايكروويف، بس اجي هذول كلياتهم اخليه بالمايكروويف تقريبا 30 ثانية بس حتى يموع عندي واقدر اسوي بيه ملاعب العيد. ها شلون صار؟ بيرفكت. هسه جلاس خليته بالفريزر وراح اوزعه على اطراف الجلاس. شوفون شلون نسوي حركات مال العيد. ها شلون صار؟ نجيب الميلك شيك نفتحه ونصبه هنا. اوهو. راح نطلع الكريمة مالتنا. هاي الكريمة راح اجيب سكوب واخلي كريمة فوق هنا. اوبس عادي ما حد شاف. نعيد. نجيب لوتسية نفتحها، طلعت مكسورة حظ الفقر. نجيب الثانية نفتحها، طلعت مكسورة حظ الفقر. نجيب ثالثة نفتحها بعناية، طلعت من مكسورة. خليها هنا. فوالا. دقيقة خلي انظف هذا حتى لا تحشون علي. وين هاي كلينكساية؟ نصا نشب برا. هذا راح نقصه بالمونتاج حتى لا احد يشوف ويحكي علينا. يابا كملنا هذا لوتس ميلك شيك. بسم الله. خلينا نجربه بهالحر هذا. رهيب رهيب. شكرا للمتابعة. ان شاء الله حبيتوا هذا الفيديو. في امان الله.